الشركة النفطية تاجر. شلون التاجر؟ التاجر إذا ما يربح ما يشتغل. هي بس اسم بالعراق، يشتغلون العمال والموظفين العراقيين، بس هي ربحها لو خط للدول الأوروبية. النفط علينا قبل الاحتلال والله نعمة، بس وراء الاحتلال صار علينا نقمة أذى العراقيين بصورة عامة في كل الحالات الاجتماعية والاقتصادية والنفسية وكلها. أصبح كابوس على العراق. أتمنى يكون التطور وإزالة الاستعمار عن بلدنا، ويكون نفطنا وإنتاجنا الخير وصناعتنا وتطورنا يكون لنفسنا مو للغير، للدول الغربية.